صباحو للي عنده صباح، مساء للي عنده مساء، وتصبحوا على خير للنايمين. اليوم ما جايين لنعرض تليفون ولا اكسسوار ولا شيء، جايين لنقول لكم شو لازم تعملوا اذا بتحبوا تقسطوا التليفون. كثير ناس سالونا وفاتوا بال details، وفي ناس ما عرفت كيف بدها تشغلها وكل شيء. اليوم حنعملكم طريقه وندلكم كيف بتحطوا ال promo code لما بدك تقسط التليفون اي شيء من شركة السامسونج. اما اذا اي تليفون انفينكس، تكنو او اي شركة كانت، بتقدر تفوت على ستار شوب، بتقدر تنقي التليفون اللي بدك اياه، بتقسطه. بعد ما تكبس yes بتروح بتدفع اول دفعه بال OMT. بعد ما تدفع اول دفعه بتقدر تيجي تستلمه من عندنا. اما اذا سامسونج وحطيت promo code فعندك اثنين choice، مأمل انك تربح وحده 100% والثانية حسب شطارتك، يعني حسب حظك كيف، لانه بدهم يعملوا قرعه. اول طريقه، هيدا التلفزيون رح يكون لكم اذا قسطتوا التليفون، يعني بكل العالم اللي بده يقسط بس بيدفع مصاري. بشركه الزود مول بتقسط وبتربح، يعني في حال اخذت التليفون من ستار شوب انت مخون دغري بتيجي بتستلم التليفون وبتستلم معه كارت التشريج ال free. اما اذا اخذت ال promo code وكتبت ستار كول، وهلا حنقول لكم طريقته، بتتخون انك تفوت بسحب انك تربح هيدا ال TV اللي هو سامسونج 138 سنتي. ما حقول لك شيء روعه، 55 انش، شيء روعه. هلا هون صار فينا نقول لك بزود مول عندك كذا طريقه لتقسط. فيك تقسط من الكيبل للتليفون ال S24 Ultra. هول التليفونات اللي هن سامسونج هن لازم تكون هيدي الطريقة اللي بدك تعملها. بتفوت لهون، بتفوت لهون، بتكتب هون promo code، بتحط ستار كول وبتكتب بتكتب accept والباقي علينا. في حال انت كانت صعبة عليك هيك شغله، فيك بس تيجي على محلنا، شخص حاطينه خصيصا لهيدا الموضوع، بيقدر يجي ويعمل لك ال application ويقدر يشترك لك كل شيء ويحط ال promo code، وكمان بتشترك بانك تنزل بسحب تاع التلفزيون. اي شيء بتستلمه من السامسونج خلال 24 ساعة بتستلمه بكافة الاغراض الباقية. بعد 5 دقائق ما تدفع بتقدر تيجي تستلمه من عندنا من المحل، اكيد ليجيك approve من الشركة. شيء كثير هين، شيء كثير حلو، ما في عندك ولا تعب ولا شيء. اذا اشتريت شيء رخيص بيطلع لك كارت التشريج، واذا اشتريت شيء غالي بفوت اسمك بسحب لتقدر تربح التلفزيون الكبير. بس اهم شيء تحط ال promo code عنا، لانه السحب بده يكون من عنا، فمضطرين بهذا الشغل. اي تليفون بتحبه وما قادر تدفع حقه، اجت شركة تدفع عنك وتقسط لها على الرواق. بهذا الوقت اللي ما في ولا شركة بتقدر تقسط، صار فيني اقول لك اذا ما عرفت تقسط فيك تيجي لعنا على المحل، وكل شيء نحن details بنحط لك اياه. نحن هون ستار كول موجودين بطريق جديدة وموجودين بمار الياس، وعندنا website. اي شيء بدك، اي شيء data، 01 7050 03 26 26 16 و81 7050 و76 7050. الارقام كثيرة، اي رقم فيك تفوت تجوجل تكتب ستار كول بيعطيك الرقم. وصار فيني اقول لك ما تنسى زود مول، لانك رح تخسر اذا ما حتقسط. يلا.